طبعا البنت وتقولي لها بدنا نروح على نحكي، ما بصير ترى، عيب يعني، عندها مشاعر، عندها ترى أخلاق. انا لما سويتها مع عبسي انت شوف شو سويت، الدراما اللي سويتها ام التيك توك. ليه؟ الدراما. ليه؟ انت عم تشبهي هاي القصة بعبسي؟ ايه عم شبه لها انها نفسها. انت ليش كثير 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 اناني، بدك دائما تطلع حالك انه انت هيك. ولا عرفي شو عم تحكي؟ هدي. انت شو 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 هدي، عرفي شو عم تحكي؟ الموقف اللي سويته انت هلا شو؟ لحظة شوي، عرفي شو عم تحكي؟ انت لا هلا تغلط. سويت. انا مش اناني. شو سويت؟ انت شايفه شو عملت وانا شو عملت؟ انا ولا شيء، انت عم برحب برفيتك. ايش تقول علينا نفسية؟ تصرف. لا انا هداك انت قلتي لي لا تطلعه وانت طلعتيه، فحطيتي لي موقف زفت مع اني بعت لي مرتين. وهي انا قلت لها عم نحكي انزلي وانت تقولها لا ظلي ورح نلعب. لا لانه البنت عيب انك تطلعيها وتطلعيها شوي. ايش في؟ ايش في؟ عباد الله عادي عادي ايش؟ بس خلاص حاج تدخلي. طبيعي اصلا. نورس حاج تدخلي بحوارات مالك فيها بالله عليكي. شو مالي فيها؟ عم شوف لي بغل انا صل في راسي. ترى انا حاطط كتم كنت اصلا، بس عادي يلا عادي حصل خير. بعدين بدك تجيبي شخص مرة لا بتعطيه قيمته لا تجيبيه اصلا. اذا انت ما بدك تحترميه انا لا بدي احترمه عدم مؤاخذة مين ما كان يكون. عيب طلع البنت تقول يا مرحبا كيفك ويلا باي، ايش في؟ حتى لو ما بنعرفه ما بصير. انا لو صايرة فيني القصة والله لا انزل سبسبه يعني. خلص خلص سوينا فيها هون النص. خلاص ليكي لا ترجع تحكي هالكلام لانه بزعجني يا براس بقول لك. لا تقولي لي سويني في خيتو، خلص روحي باي. انا دراما وانا اللي بسوي فيها مستشرف وانا كل شيء، تمام؟ تمام هيك؟ لا لا اسمعي، ما راح اصبر ولا شيء، انا ماني زعلان، لا حدا يجي هلا يكتب لي طالبتك وزعلان وكذا. انا الان خيتو وانا كل شيء. اقسم بالله لو تنزل ما بحب العادة، لا تيجي تقولي لا تستشرف او تسوي شيء، ايش في؟ استنى شو بك انت هلا؟ ما بصير نورس، انت عم انا عم بجي بقدرك عدم مؤاخذة وانت بتجي ما بتقدري؟ خلص هدي هدي خلص. لا انا مهدي بس خلص بدي اسكر راسي عم بوجعني صار كثير. عن جد رح تسكر؟ ايه رح سكر هلا من عندك اصلا، باي باي. قولوا لي سكر وربي سكر، يا لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله يا ربي. ايه علينا. خلص خلوني سكر يا جماعة.